بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، وتحية طيبة لكل المشاهدين من داخل أرض الوطن وخارجه. إن شاء الله هذا العرض يلقاكم في أحسن الأحوال وتكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة بإذن الله. وكيف ما كتشوفوا خوتي خواتاتي، العرض ديال اليوم عندنا فيه أرض معروضة للبيع. المساحة ديالها تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك، سبعات الخدامة، يعني 7000 مترو. هي هذه الأرض اللي كتشوفوا تبارك الله كلها منبسطة، وجات على طريق عمومية كبيرة اللي كتأدي للقودرون بحوالي 2 كيلومتر تقريبا. كاين القودرون اللي كيربط ما بين ثلاث ولاد حمدان ومدينة الجديدة. هاد الارض هادي راها جات بين جمعية الحوزية وثلاث ولاد حمدان، حوالي 23 كيلومتر على مدينة جديدة. نوعية الوثائق ديالها محفظة، وفيها منزل كيف ما شفتوا مبني بناء تقليدي لعشاق البساطة وعشاق الطبيعة والراحة والهدوء. هو هذا المنزل. ممكن انسان اللي غيكسب ليه هاد الارض بهاد المنزل ديالها انه يزيد عليها اصلاحات بالذوق ديالو. كيف ما كتشوفوا راه داخل ليه الضوء، والثمن المطلوب فيه خوتي خواتاتي هو 30 مليون. للاستفسار على اي معلومة اخرى تواصلوا مع الرقم اللي غنخلي لكم على الفيديو. وخليت لكم الراحة خوتي خواتاتي، تبقوا على خير وبخير، والى اللقاء، نتلاقاو في عرض قادم باذن الله.